12 عام الريال ما دات لقب تشامبيونز ليغ. في هذه اللحظة الريال خسر ب1-0 في finale ضد اتلتيكو مدريد في الدقيقة 90. شنو غيطرا؟ واش الريال غادي يدير ريمونتادا على اتلتيكو مدريد ولا لا؟ اخر كره تمشي بالراس. ولكن اجي نرجعوا مع الريال بعام اللور. ال vestiaire ديال الريال فيه مشاكل، مورينو ما مفهمش مع اللعابه، والريال في الاخر ديال العام كتلقى راسها بلا حتى شي لقب. في الميركاتو ديال 2013 قرر فلورنتينو يحيد مورينيو ويجيب انشيلوتي وزين الدين زيدان المساعد ديالو. انشيلوتي في الريال عنده مهمة وحده، يجيب الشامبيونز ليغ العاشرة للريال. انشيلوتي دا جوج القاب ديال دوري الابطال مع الميلان، ودارت اخبار كتقول باللي الريال كتفاوض مع نيمار، ولكن خطفاتو البارسا. الخطة B كانت هي غاريت بيل اللي في niveau واعر مع توتنهام، وداك الشيء اللي طرا غاريت بيل جا الريال. الادارة ديال الريال غامرات وباعت مسعود اوزيل للارسنال، وباعت معاه حتى هيغوين نابولي، وكاكا رجع لاس ميلان، وجابت اسكو من مالاغا ب 30 مليون يورو، ورجعت داني كارفاخال اللي كان اعاره في بايرن ليفركوزن، وطلعوا لعابه من ال deuxième équipe ناتشو الفارو موراتا. سالا الميركاتو، بدات الريال ال saison في لا ليغا بثلاثة الرباحات متابعين وتعادل في ال terrain ديال فيا ريال، وربح اخر ضد خيتافي سانتياغو برنابيو وربعه البيوت. وجا الوقت ديال الشامبيونز ليغ، دور المجموعات كتحط الريال في تركيا ضد غالاتا سراي اللي ضربوها ب6-1، ورونالدو ماركا هاتريك ديالو في هذا الماتش بثلاثة البيوت. ورجعت الريال لاسبانيا وخسرت ضد اتلتيكو مدريد ببيت واحد ماركا دييغو كوستا. ومن بعد ال squad ديال الريال غدير اول ريمونتادا في ال saison. الريال كانت خاسر ب2-1 ضد ليفانتي، موراتا كيماركي بيت ديال التعادل، دون كريستيانو كيماركي البيت ديال الرباح. وفي نفس الوقت الريال لعبت في دوري الابطال مع اليوفي وقدروا يربحوهم في سانتياغو برنابيو بجوج بيوت ماركاهم كريستيانو رونالدو. جا الماتش ديال الكلاسيكو في لا ليغا ضد النجوم ديال البارسا. الهدف ديال الريال في هذا الماتش هو يقربوا للصداره، passe من انيستا ونيمار في الشوط الاول كيماركي البيت الاول. في الشوط الثاني دخلت البارسا طامعه في البيت الثاني، وداك الشيء اللي طرا. اليكسيس سانشيز كيماركي بيت واعر، passe من رونالدو، وخيسي رودريغيز كيماركي البيت الاول للريال، ولكن بيت بلا فائدة. الريال اول خسارة ديالها في ال saison كانت مع البارسا. رونالدو في هذا الماتش خرج كاعي. الريال في الدوري الاسباني مع الفراقي الاخرين كيماركيو 7 البيوت ضد اشبيليا و5 ضد ريال سوسيداد. اما في الشامبيونز ليغ الريال كدوز من دور المجموعات بالمرتبة الاولى. سالات 2013 ودخلت 2014 في الكوبا ديل ري. الريال كتلاقى مع اتلتيكو مدريد في demi-finale. بيبي كيتيري احسن بيت في مسيرته على كورتوا، وخيسي رودريغيز كيماركي الثاني، ودي ماريا كيختم l'aller اللي تلعب في ال terrain ديال الميرينغي، وكيسالي الماتش بتاهل الريال ال finale ديال كاس الملك اللي غطيح فيه مع البارسا. ورجع وقت الشامبيونز ليغ، دور الثمن تلقات فيه الريال مع شالكا، بنزيما كيماركي جوج بيوت وغاريت بيل الثالث ورونالدو حتى هو. اما في ال retour ربحت الريال 3-1، ولكن الريال من رجعت لا ليغا لقات البارسا واتلتيكو مدريد مضاربين معاها في الصدارة. بعد ما الريال تعادلت مع اتلتيكو بيلباو واتلتيكو مدريد، طاحت مع البارسا في ماتش بمثابة finale. الفراقي بجوج باغيين يخرجوا من الماتش رابحين. انيستا كيماركي البيت الاول على الريال، وفي الدقيقة 21 centrage من دي ماريا وبنزيما كيجيب التعادل للريال. ومن بعد 4 دقائق بنزيما عاوتاني كيماركي البيت الثاني. البارسا مع الشوط الثاني دخلوا هاجمين للريال، ميسي كيخربق كلشي وكيماركي البيت ديال التعادل. رونالدو ما باغيش يخرج خاسر، كيجيب بيلانتي وكيماركي. سيرجيو راموس عطى البارسا بيلانتي بتدخل على نيمار وخرج بحمراء، وميسي كيماركي. ولات النتيجة 3-3. كلشي كان كيقول الماتش غيخرج تعادل حتى جاب انيستا البيلانتي الثاني للريال وميسي كيماركي البيت الرابع. خرجت الريال من الماتش خاسرة وخسرت معاه حتى الدوري من بعد ما خسروا مع اشبيليا. الريال رجعت للمركز الثالث. وفي اواخر الجولات ديال لا ليغا الريال لعبات ضد سيلتا فيغو، الماتش اللي كلشي غيتاكد فيه باللي الريال خرجت من السباق ديال الدوري. الريال خسرت مع السيلتا فيغو ب2-0، ولكن الريال اليوم عندها finale ديال الكوبا ديال ري. انشيلوتي واللعابه كاملين من شحال هما مركزين على هذا الماتش اللي فيه غيتلاقاو مع البارسا. رونالدو ما حاضرش حيت مصاب. دي ماريا كيبدا الماتش ببيت اسطوري على فيكتور فالديز، ومارك بارترا جاب التعادل للبارسا في الدقيقة 68. الماتش كان في طريقه باش يخرج تعادل حتى انطلق غاريت بيل وهرب بالكرة وماركا بيت ما كيتنساش لكاع الرياليين. سالا الماتش والريال ربحت اول لقب في عهد انشيلوتي، لقب الكوبا ديال ري 19. هذا الربح ديال كاس الملك خلى اللعابه ديال الريال يرجع لهم ال moral ويركزوا على الشامبيونز ليغ، اللقب اللي غاب على الريال 12 عام. الطريق الى لشبونه ما غتكونش سهلة. الريال في ربع نهائي ديال الشامبيونز ليغ تلاقات مع الفرقة اللي حرمتها العام اللي فات من الوصول لل finale، بروسيا دورتموند، وال aller غادي يتلعب في سانتياغو برنابيو. passe من داني كارفاخال وغاريث بيل كيماركي البيت الاول. الدقيقة 27 اسكو كيتيري وكيماركي الثاني. وفي الشوط الثاني رونالدو ختم الماتش بالبيت الثالث، ماركاه بطريقة اسطورية. وفي ال retour في سيغنال ايدونا بارك، ماتش اللي ما غيكونش ساهل. مع البداية ديال الماتش بيلانتي الريال والجول ديال دورتموند ما خلاش البيلانتي يدخل. اللعابه ديال دورتموند زادوا تاقوا وناويين على الريمونتادا على الريال في تيرانهم. بيبي دار خطا خلى رويز ما يضيعش الكره ويماركي البيت الاول على الريال. وعاوتاني دورتموند استغلوا المساحات اللي كتخلي الريال، الكره كتضرب ال poteau كترجع عند رويز اللي ما ضيعهاش، والبيت الثاني تماركا. دورتموند بقى ليها هدف واحد والتعادل مع الريال. دورتموند في الشوط الثاني دخلوا جارين على الريال، وكون ما كانش كاسياس شحال من بيت كان غيدخل. ما بقى والو يسالي الماتش، وال poteau دار المزيان مع الريال، سالا الماتش والريال غتأهل نصف النهائي اللي غتلاقى فيه مع البايرن. رونالدو واللعابه كاملين تفكروا النهار اللي دازت عليه عامين، الماتش ديال demi-finale اللي فيه البايرن ربحت الريال في بيلانتيات. جا النهار ديال الماتش البايرن طلعوا عند الريال ولكن لقاهم واقفين مزيان وما كانش البايرن efficace بزاف ديال الفرص. دي ماريا كيعطي passe واعر لبنزيما اللي ما ضيعهاش، وسالا ال aller بيت واحد ديال بنزيما. وال retour كيتسنى الريال في اليونز ارينا. كلشي حاس بلي الماتش غيكون صعيب. بدا الماتش وانشيلوتي سد كلشي على البايرن ولعب على المرتدات والكرات الثابتة. بزاف ديال المحاولات البايرن ما كملوش، والريال شحال من مرة كانت غتماركي حتى جا ال corner ديال الريال، مودريتش كيسونطري وراموس كيتهز وبالراس كيماركي، coup franc كيسونطريها دي ماريا وراموس عاوتاني كيتخب نوير. اما ريبيري والنجوم ديال البايرن ما خلاو ما داروا باش يماركيو والو، الكره كتضيع البايرن والريال شدوها من ال carré ديالهم. خمسة الباسات خلاو الكره توصل لرونالدو اللي ما ضيعهاش وماركا. سالا الشوط الاول وبدات ال mi-temps الثانية اللي فيها البايرن طالعين عند الريال وكيوصلوا حتى لل carré، ولكن لقاو قدامهم دفاع منظم. اما رونالدو كيجيب coup franc في الدقيقة 90 وكيماركيها بطريقة اسطورية 4-0. هذا الماتش الريال دارت فيه داكشي اللي ما كان حتى واحد كيتسناه. من بعد ما كان كلشي كيقول بلي البايرن هي اللي غدوز لل finale، الطيارة ديال ريال مدريد هي اللي غتمشي لشبونه اللي غتلاقى فيها مع اتلتيكو مدريد اللي في طريقهم باش يوصلوا لشبونه ضربوا البارسا وتشيلسي. العالم كامل كان كيتسنى هذا الماتش اللي كلشي متفق باللي ما غيكونش ساهل على الفراقي بجوج. اللاعبه القدام في الريال كيوجدوا راسهم وبين عينيهم الماتشات كاملين اللي خرجوا فيهم خاسرين من دوري الابطال. بدا الماتش اتلتيكو مدريد مع البديه، غودين كيماركي بالراس بيت اللي كاسياس ما قدرش عليه، مناوشات وتدخلات وغاريت بيل كيطمع يماركي ولكن كيزقل، وكيسالي الشوط الاول ببيت واحد لاتلتيكو مدريد. رونالدو كيتيري coup franc corner رونالدو بالراس ولكن ضاعت. بزاف ديال المحاولات من الريال ولكن والو، الوقت غادي وكينقص، الماتش غادي وكيصعاب. في الدقيقة 90 بقاو 3 دقائق ويسالي الماتش. غطرا واحد الحاجة ما كان حتى واحد كيتصورها، corner ديال الريال، مودريتش كيسونطري والكرة من مودريتش، اخر كرة تمشي بالراس، golazo golazo del merengue. اجمل بيت ماركا راموس في المسيرة ديالو. اللعابه ديال اتلتيكو مدريد والجمهور تخلعوا وحسوا بشي ريمونتادا جاية في الطريق. دي ماريا كيتيري كورتوا بعدها ولكن وصلت لغاريت بيل اللي خشى فيها راسو وتماركا البيت الثاني. كلشي فرحان ومارسيلو كيتيري والبيت الثالث تماركا. اما رونالدو ما بغاش يخرج من ال finale بلا ما يماركي. كريستيانو كيجيب بيلانتي وكيماركي. الريال سالت ال finale ب4-1. اللعابه ديال الريال داز عليهم اصعب ماتش في هاد ال saison، كانوا كيشوفوا راسهم ما يخرجوا من ال finale بلا اللقب العاشر اللي داروا على قبلو كلشي. كارلو انشيلوتي في ديك الوقت كان هو تاني مدرب دي تشامبيونز ليغ 3 المرات. الا وصلتي حتى لهاد اللقطة في الفيديو خلي شي تعليق زوين، واذا عجبك الفيديو خلي like. تهلاو.